السلام عليكم الاخوان. بونسوار توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صرات العاده باش نشوفوا كينتي جديد ديال غدا، كما كنديرو كل حد كنصايبو فيديو فحال ما هكا، باسكو السبت كيكون عندنا ما يدار. دونك وكناخدو نهار نورمالمون كما خصنا كاع نديرو فيه الفيديو، مي كنديبانيو متتبعين ديالنا وصافي. دونك كلشي دير فافوري اوتسايدر توكار اي اتونسيون باش نشوفو هاد الكرون بري ديال 110 ديال الاورو، اولا كاع غير فافوري اوتسايدر توكار نحاولو نخليوها 8 في الاخر. دونك 2700 سميترو عودا اللي هما معروفين في باري فانسن رينيون ان كورس 4 مع 3 و 4. اون كومونس هاد الكينتي افيك لو نيميرو 1 سي غاناي دو بانفيل، troisième distancé premier, troisième, sixième, premier. L'entraîneur Jean-Michel Bazer, le même entraîneur, le même driver. Donc, قد نشوفوا المسافات اللي كيدير 2700 مشى غران فافوري مع جيلاتي كيوت وخسر، كيبقى براني على هاد الكاتيجوري ديال الكينتي. وغادي ناخد لكم هاد لو نيميرو 1 كا اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 2, c'est Amonio SM, l'entraîneur Mathieu Abrevard, le même entraîneur, le même driver, déféré des 4, distance 0, 8e, 9e, 4e et 1er. Donc pour moi, le numéro 2, c'est mort. Et on continue avec le numéro 3, c'est Wild Love, l'entraîneur Landqvist, le jockey Alex Prat, femelle de 7 ans, 5e, 1er, 4e, 5e et 3e في لا ميزيك نتاعو. دونك بور موا هاد العود السويدي غادي ناخدو ك اتونسيون، غناخدو خانات اتونسيون، ما غنحاولو نخليهم 8 نومرات. دونك بور موا هاد 3 غنلعبو ك اتونسيون. Et on continue avec le numéro 4, c'est Robé Lamature, l'entraîneur Jean-Michel Bazer, le jockey c'est Christian Martinez, déféré des 4, premier, 4e, 2e في la musique نتاعو. دونك صراحة هاد الفيميلا دو سيزون بدات كتطلع شيئا فشيئا، بالنسبة ليا غادي نلعب الكارت كفافوري. Et on continue avec le numéro 5, c'est Fris Bedam, l'entraîneur West Rink, le jockey Gop, 8e, 6e في المونتي et 4e في المونتي ديستانسي 0 ديستانسي في la musique نتاعو. دونك بور موا وخاسر مع روبيلا اللي هي فافوري نتاعنا رقم 4. دونك اوتوماتيكمون هاد 5 سي مور. Et on continue avec le numéro 6, c'est Fakir de Lorolt, l'entraîneur Turel, le jockey c'est Locano, deuxième, premier, troisième, 7e, 0, troisième distancé. Pour moi صراحة هاد العود كيبقى ممتاز ومزيان ورجع على فورم ديالو، ولهذا غناخد لكم 6 ك شوف الخيول اللي ما غناخدو كا اوتسايدر. دونك لو نيميرو 6 كا اوتسايدر دي اول شوفه ديالي للكينتي، يعني باقي ما شفتش ما والو، بديتو معاكم هكا نيشان. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 7 سي فيوليتو جيت، l'entraîneur Soloy, le jockey c'est Nevar, 5e, 8e, 6e, 3e. donc pour moi في هاد المسافة غادي ناخد لكم هاد العود نتاع سولاي ك توكار. دونك لو نيميرو 7 سي ان توكار بور موا دومان، حيت بالي وقيلا سفايس ساين بوربون جاري هنا. دونك تا هو بطل العالم جاي معاهم هنا. دونك هاد السات كيبقى توكار مع هاد الكاتيجوري. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 8 سي دي 3 كاستل، لونترينور ديرسوار، لو جوكي اوفري، 8e premier distancé 2e 4e et 3e. دونك دي 3 كاستل مالغري خاسر في الكورسة الاخرى، بالنسبة لي هاد الويت غدا يتلعب ك توكار. دونك لو نيميرو 8 سي ان توكار بور موا دومان. Et on continue avec le numéro 9, Diable de Vauvert. Donc l'entraîneur c'est Belle, le jockey c'est Gelormini, premier,
cinquième في لا ميزيك نتاعو. دونك بور موا صراحة هاد الناف كيبقى اوتسايدر. دونك لو نيميرو 9 c'est un outsider pour moi demain. Et on continue avec le numéro 10, c'est Feliciano. L'entraîneur Philippe Ayar. Le jockey c'est David Thomain. غيخرجوا لنا أكثر من 8 نومرات لأن كاين مجموعة الخيول ممتازة ميمكنش تجي وتقتلها. بور موا 10 غدا مالغري خاسر هاد لاكورس الاخرى 2700 متر غالب نيد نفس داك الخيول. بور موا 10 غنلعبو غدا ك اتونسيون خصو يتلعب وما يمكنش ليه يتقتل. كورسا غدا راه واعره فيها مجموعه ديال الخيول ممتازه. بازير محاش واش يجيب داك رقم واحد. On continue avec le numéro 11, c'est Cheka de Jody. L'entraîneur Laurent, le même entraîneur, le même driver, premier, sixième, quatrième, deuxième. كتبقى غالباهم في لا كورس الاخرى هاد الفيميلا دو 9 ans. دونك عودة جاية رابحة 2850 متر ما تقدرش تجي وتستغنى عليها وكانت ربحات كطوكارا وغدا نيت غنلعبها كطوكارا. دونك لو نيميرو 11 سي ان طوكار بور موا دوما 2700 راه كتبغي شوية لاج يكون صغير وشوية السرعة. Et on continue avec le numéro 12, c'est étonnante. L'entraîneur Westerink, le jockey Anthony Barrière, 5e, 9e, 8e et 4e, 3e. Donc pour moi étonnante كيفيق ويموت وكيبقى حتى هو من العودان اللي قدروا في البطولات العالم يبلاصيو. يعني صراحة كيبقى مال دو ساتون زوين وكاينة بلاصو. حاليا غادي ناخدو كطوكار. غدا نقدر نعاونكم شوية في السيليكسيوني العودان الممتازين. حنا دابا 4 طواكر 3 ديال لي زوت سايدر فافوري وجوج في اتونسيون. دونك 6 7 8 9 وصلنا ل10 ومازال العودان اللي هما مزيانين. كورسا غدا تري اوفيرت اي ديفيسيل. Et on continue avec le numéro 13, c'est Feeling Cash. L'entraîneur Philippe Ayar. Le jockey c'est Lagadec. 6e, 2e, 6e. صراحة كيبقى تا هو عود ممتاز. يعني غدا اللعب ديال باز اكس ودخل وبليتو قاعد تلعب اكس توتال. دونك كيبقى خاسر مع تشيكا دي جودي ورباعتها. بور موا غنستغنى على رقم 14 سي مور. Et on continue avec le أو رقم 13 هو اللي كنا فيه عفوا سي مور. Et on continue avec le numéro 14 c'est Karat William. L'entraîneur Sébastien Garato. Le jockey c'est Les Bourgeois. 5e, 8e distance 4e, 3e, 5e, 3e في لا ميزيك نتاعو. دونك زيز عليه المسافات شوية طويلة. كيبقى خاسر ما فيوليتو جيت ايتيونونت اي دي 3 كاس اللي حنا ديجا واخدينهم. دونك غادي نضطر باش نقتلو مالغري صراحة راه كيبقى مال ممتاز. يعني كما قلت لكم غدا لي باز لي شون توتال يقدر يطيح فيهم الكينتي تعاود ما تحقروا مالغري قتل 13 و 14 راه غدا نقدر نزيدهم الى قديت لا باز نتاعي. Et on continue avec le numéro 15, c'est Falcon Geo. L'entraîneur Bazer. Le jockey Alex Abrevard. 5e, 2e, 4e, 3e, premier. دونك هاد العود كيبقى كنظن جديد غيكون مع هاد الكاتيجوري عمرو ما جرى معاهم شي كورس نتا لوتو ستار كما كنشوف هنايا و ديجا غالب فايس تايم بوربون في لوتو ستار. لازم نحترمو غدا وغادي نلعبو كفافوري. خد زادت عليه لا ديستانس لان فايس تايم بوربون كما كنعرفو بطل عالم تقريبا في طولي ديستانس جميع المسافات وهذا ديجا غالبو. ما غدا راه ما مديفيريش واش مخبيه بازار واش هو كيمشي ني با ديفيري. دونك جو سي با لي شفتها انا وقتها هي غالب فايس تايم بوربون في التيران هذا.
Et on continue avec le numéro 16, Billy Billy. L'entraîneur LCL à Brevard, le jockey LCL à Brevard. Donc 343 jours Mejra, il n'est pas déféré, 9e 0, premier full monté. Pour moi automatiquement c'est mort. Et on continue terminé الانتباه العود المسوقر اللي هو فايساين بوربون دي سيباستيان كاراتو déféré de 4 premier deuxième premier. Pour moi غادي نلعبو ك favori. Donc le numéro 17 c'est un favori pour moi demain. بالنسبة الإخوان العودان اللي قلنا لكم غنعطيوكم في لاباز، غناخد لكم 17 في الراس، هداك الكانز رانديرو دوزيام ونعاود نحيدو ونلعبو ورا الاكس. دونك توجور غادي نلعب به، نقدر نلعبو في باز ونحيدو من الباز. غنعطيكم معاه فاكر ديلورو من العودان د لي باز ديالي، مي ماشي الصفة غنلوحو طروازيام. هاد فاكر ديلورو اللي هو 6، دونك 6 في طروازيام بلاص. دوزيام بلاص قلنا غنحطو فيها الكنز ونعاودو نحيدوه. وغنعطيكم الروبيلا ماتير تاهي خصها تلعب، دونك خطرا ملي نلعب الكنز نلعب الكاطورز، وملي نلعب الكاطورز نحاول عاوتاني نفرقهم. دونك الكات هو بارمي لي شوفو سيليكسيوني ديالي 4 6 17. وغناخد لكم هاد فيوليتو جيت، دونك 7 ك 5e بلاص. دونك لي شوفو سيليكسيوني سي 17 7 6 et 4. العودة اللي خديت لكم في لاباز نتاعي يقدروا يكونوا فيهم 3، يقدروا يجيو ب4، والكنز نقولوا هو العود الخامس معاهم حتى هو عطيناه قلنا يتلعب ويموت. والشيء الاخر راه كما قلت لكم لي زيكس توتال. وتشيكا دي جودي نقدر مثلا ملي نحيد الكنز نزيدكم تا لو نيميرو 11 سي تشيكا دي جودي. هادو هما العوده اللي عجبوني حاليا. مبقى ليا نقول لكم كان معكم جروب اون لي كين تي في. ما تنساوش لي لايك الفيديو نتاعنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي، والله يعاونكم الاخوان.